ارجعوا إلى الله أيها الناس، ارجعوا إلى الله، ارجعوا إلى الله، خافوا الله. صلاتكم، صومكم، دينكم. النساء اللي سمعنا احنا بحرم الحسين، حجاب كان، خوف كان من الله، تقوى كان، الامرأة تكون محترمة مؤمنة خيرة مؤدبة مهذبة محجبة محترمة. شلون يصير امرأة تحب الحسين وحجابها ما مرتب؟ لو تحب السيدة زينب عليه السلام ما تقتدي بالسيدة، شلون يصير؟ امرأة تحب الزهراء، الزهراء النبي يدق الباب عليها، السلام عليكم، عليكم السلام، من الطارق؟ محمد، اللهم صل على محمد. قالت له فداك يا رسول الله، نفسي روحي كلي يا رسول الله، تفضل بيت بيتك. قالها فاطمة هذا الأعمى وياي، فلان الأعمى وياي. قالت له يا رسول الله كون ألبس حجابي. نبي خو يدري بس يريد يسمعني سمعك. قالها فاطمة هذا أعمى ما يشوف، ما يشوف. قالت له يشم الريح يا رسول الله، يشم الريح يا رسول الله، كون ألبس حجابي. ولهذا قال فاطمة بضعة مني، بضعة مني. هاي القدوة، هاي الأسوة، هنا الحضارة، هنا المدرسة، هنا التعلم.